السلام عليكم خوتي ومرحبا بكم في اكسل وذ عبدو. في لا فيديو تاع اليوم ان شاء الله راح نشوفوا التمرين الرابع تاعنا تاع مايكروسوفت اكسل اللي هو تمرين هايل فيه بزاف لي فونكسيوناليتي ولي فورمول. تبعوا معايا. اذا في هذا التمرين راح نخدموا على هذا الجدول اللي راكم تشوفوا فيه هنايا في لاباج سوليوشن. هذا الجدول مقسم الى ثلاثه. عندي هنايا طابلو نيميرو 1 كما راكم تقراو، هنايا عندنا طابلو نيميرو 2 وهذا سي لو طابلو نيميرو 3. صح، هذا الجدول واش يمثل؟ هذا كامل جدول واحد واش يمثل لي القائمه تاع الخدامين. هاي لك لو ماتريكول ولا الكود تاع الخدام. هنايا عندي الاسم تاع الخدام او لك مسيو رشيد مسيو ناصر وكذا. هنايا واش عندي اسبوع من الحد حتى الخميس. هاي لك من لو 21 نوفمبر 2021 حتى لو 25 نوفمبر 2021 عندي ايام اسبوع واحد. وعندي هنايا لو بوينتاج، قال كل واحد عنده بوينتاج تاعو. باغ اكزومبل ناصر كان بريزون بعد راح ميسيون لو 25. عندي هذا يا ياسين باغ اكزومبل كان ميسيون بريزون بعد راح كونجي نهار بعد بريزون وهي راحه. يسمى كاع الخدامين عندي لو بوينتاج تاعهم في سمانه. واخيرا في لو طابلو هذا نيميرو 3 عندي العدد اللي تعاود فيه كل نوع من هاد لي بوينتاج هذوما. باغ اكزومبل هذا عنده شحال؟ عنده بريزون، عنده 1 2 3 4. عندي هنايا 4 بريزون. ابسون ما عندوش، هاي لك عندي 0. عنده ميسيون وحده، هاي لك ميسيون وحده. نروحو نشوفو واحد اخر باغ اكزومبل هذا عنده ابسون وحده نلقى بلي عنده ابسون وحده. تسمى هكذا باش نفهموا بك لا لوجيك تاع الجدول تاعنا. هذا طابلو تاع سويفي تاع البوينتاج تاع الخدامين هكذا. ودوكا طلب مني في التمرين مجموعه من الاسئله نشوفهم بسم الله بالواحد. اولا قال لي دون لا فو سوليوشن سوبريمي لو تكست ام كي بريسيد شاك برينون. هاي لك ام بوين ام نقطه. يسمى واش ندير؟ وين كان هنايا ام نقطه ومن بعد اسباس رشيد راح نحي هذه ام نقطه اسباس نخلي غير رشيد. هذه نديرها بطريقه اوتوماتيكيه كنا شفناها في الدروس تاعنا تاع اكسل. اسمها مش راح نحيهم بالواحد، راح نديرهم بطريقه اوتوماتيكيه. هذا بالنسبه للسؤال الاول تاعنا. السؤال الثاني واش قال لي كوبي لي سيلول دو اش 6 ا ك 6 et coller les verticalement commençant de la cellule M6. واش معناتها هذه؟ معناتها هاي لك من الاش 6 من هذه بريزون حتى الكا 6 هذه كونجي. يسمى هادو الربعه هادو نكوبيهم ونكوليهم فيرتيكالمون يعني نلصقهم عموديا هكذا في لا سيلول M6. هذه M6 هاي لك مكتوبه هنايا M6 يعني نكوبي هادوما ونحطهم هنايا بطريقه عموديه. هذه ثاني شفناها في الدروس تاع اكسل. ما راحش نكوبيهم بالواحد، راح نديرهم بطريقه اوتوماتيكيه اللي شفناها في الدروس في اكسل. اذا هذا بالنسبه للسؤال الثاني تاعي. السؤال الثالث واش يقول لي؟ قال لي créer des listes déroulantes pour le pointage de Rachid qui contiennent les informations de la question 2. واش معناتها هذه؟ معناتها هنايا في البوينتاج تاع رشيد هذا مسيو رشيد هذا ما عندوش بوينتاج هنايا، ما عندوش، هم كاع فيد. هذا راح نكري له دي ليست ديرولونت. هذوك اللي فيهم هنا فليشه نعبزها وتخرج لي القوائم المنسدله هذوك اللي شفناهم في الدروس. نكري له هنايا دي ليست ديرولونت باستعمال هاد لي دوني هادوما اللي كنت انا كوليتهم هنايا في ام 6 هكذا. هذا بالنسبه للسؤال الثالث تاعنا في هذا التمرين. السؤال الرابع واش يقول لي؟ اون utilisant les listes déroulantes remplir l'état de pointage de Rachid de dimanche à jeudi avec les données suivantes. عندي présent absent présent mission. يعني بلي ليست ديرولونت راح نعمر هادوما البوينتاج تاع رشيد. عندي présent absent présent mission. هادوما تاع رشيد نعمرهم باستعمال لي ليست ديرولونت اللي كنت درتهم من قبل. هذا بالنسبه للسؤال الرابع تاعنا. ودوك نشوفوا السؤال الخامس واش يقول لي؟ يقول لي calculer le nombre de répétitions de chaque pointage pour Rachid sur le tableau 3 avec la formule appropriée. واش معناتها هذه؟ معناتها هنايا في لو طابلو 3 هذايا راح نحسب العدد اللي يتعاود فيه كل بوينتاج من لي بوينتاج هذوما تاع رشيد افيك اون فورمول يعني بواحد الداله كنا شفناها في الدروس نديرهم بطريقه اوتوماتيكيه. هذا بالنسبه للسؤال الخامس تاعي. ودوك نشوفوا السؤال السادس والاخير واش يقول لي؟ يقول لي راجوتي لانفورماسيون مالادي او ليست ديرولونت et au tableau 3 et appliquez-la pour Rachid le 25/11/2021. واش قال لي هنايا؟ قال لي هنايا نزيد مالادي. هنايا تكون عندي هنايا اون ليست هذيك تاع ام 6 اللي كوبيناها من قبل. هاد لا ليست نكوبيها هنايا نزيد لها لتحتها مالادي نزيد لها لانفورماسيون الاخرى مالادي وهذيك مالادي نزيدها في لي ليست ديرولون تاع هنايا. يعني كي نعبز فليشه يخرج لي بريزون ابسون ميسيون كونجي مالادي هكذا. بعدوش يقول لي هنايا في جودي لو 25 رشيد ندير له مالادي هكذا. هذيك واش كانت من قبل تكون عندي ميسيون، هذيك ميسيون هذيك نقلبها نديرها مالادي. ومن بعد واش قال لي ندير؟ قال لي ندير لا ميزاجور للطابلو 3.
هاد لو طابلو باسكو ما فيش مالادي، نزيد له اون كولون نكتب فيها هنايا مالادي وندخلها في الحساب، نحسب شحال عنده رشيد من مالادي هنايا. هادو كامل شفناهم في الدروس خاوتي اللي راهم في لاشين تاعي تاع يوتيوب. اللي ما شافش الدروس يقدر يشوفهم، عندي اكثر من 30 درس في قناتي على اليوتيوب. نتمنى يكون هذا التمرين ان شاء الله مفهوم. اللي عنده اي سؤال ما فهمش التمرين يخلوا لي تحت في كومونتير، وهذا لو فيشي هذا تاع التمرين نخلي لكم ثاني تحت في لا ديسكريبسيون تاع لا فيديو باش تيليشارجيه وتخدموا عليه. اذا نتلاقاو على ايامات ان شاء الله كي ندير لكم لا فيديو تاع الحل. ما تنساش الا عجبتك لا فيديو دير لنا او مواجم وابوني في لاشين، وزيد جيب لنا ثاني اصحابك اللي يحبوا يتعلموا اكسل. مازال ان شاء الله نزيدوا نشوفوا تمارين اخرين. نتلاقاو في لا فيديو الجايه ان شاء الله اللي فيها الحل تاع هذا التمرين، والسلام عليكم.